بقول ان الثقافة ليست هي فقط المعلومات التي تملأ بها ذهنك او تحشو بها فكرك، مش مجرد المعلومات. وإلا احنا بننظر الى انسان حافظ 20 30 50 كتاب على انه انسان مثقف. لا، انا بنظر للثقافة على انها ليست فقط المعلومات التي تحتفظ بها في عقلك، وانما هي الطريقة التي تستطيع ان تحلل بها الحدث. يعني انا فكري وثقافتي بتخليني اقدر افهم الحدث ده بصورة معينة، بينما انت عشان فكرك وثقافتك مختلف عن فكري وثقافتي، لما تنظر الى نفس الحدث هتفهمه بطريقة تانية، وواحد ثالث هيفهمه بطريقة ثالثة، وواحد عاشر بطريقة 10، وهكذا. فاصبحت مسألة الثقافة تحدد شيء كبير جدا جدا، وعايزين نهتم بيه. هذا الشيء اسمه الهوية. انا حسب ثقافتي بتبقى هويتي، الايدنتيتي بتاعتي او صفتي او شكلي او وضعي اللي عايز الناس كلها تعرفه. هويتي، انا هويتي شكلها ايه، انا طبيعتي شكلها ايه، لما اجي اعرف نفسي اعرف نفسي ازاي. ده كله منطلق من الثقافة اللي هي مبنية على الرؤية، اللي هي مبنية على المدرستين الكبار اللي انا اتكلمت عليهم، المدرسة الاسلامية والمدرسة العلمانية. يعني معنى كده ان في حدث معين انا شفته، انا كمسلم المفروض يكون لي رؤيه مختلفه تمام الاختلاف، لان انا ثقافتي مختلفه تمام الاختلاف عن ثقافه الانسان الغربي اللي شاف نفس الحدث، والحدث هو نفس الحدث. يبقى انا وهو مثقفين في المعرفه الحدث نفسه. احنا الاثنين شفنا قصه واحده، قرينا قصه واحده، حفظنا قصه واحده، فاحنا الاثنين متفقين في هذا الجانب من الثقافه، لكن احنا الاثنين مختلفين تمام الاختلاف في تحليلنا لهذا الحدث، وبالتالي فانا مختلف ثقافيا عنه. الكلام ده في منتهى الاهميه يا اخوات ويا اخوه، لان انا مش مجرد قراءه اللي مطلوب منك دلوقتي. لو بناء على هذا الكلام مش المفروض ان انا بس اقرا واقرا ارشح كتب كتير زي ما قدم الاستاذ عمرو في بدايه الكلمه، ان قراءه كتاب واحد ممكن كانت تغير المسار. طب انا افرض انا قرات هذا الكتاب وحللته بالطريقه الغربيه مثلا، او حللته بالطريقه الشرقيه، او ما حللتوش بالطريقه، ممكن برضه اتغلب، ممكن برضه اهزم، لان انا ليا اسلوب معين في التحليل لو انا مش متقنه. ولا تنفعني قراءة 50 كتاب ولا 100 كتاب. خلاص انت بتقرأ وبتحشو ذهنك وتحلل بطريقة اخرى غير الطريقة اللي هي متوافقة مع نجاحك انت شخصيا. واحنا عندنا في الاسلام قواعد معينة للنصر، وقواعد معينة للتمكين، وقواعد معينة للسيادة والريادة والسبق. هذه القواعد مختلفة عن القواعد في فرنسا، ومختلفة عن القواعد في اليابان، ومختلفة عن القواعد في أي حتة في الدنيا. لأن اللي منطلق، لو أنا فهمت الكتب ديت بمنطلقهم هم مش بمنطلقي أنا، مش هوصل للنتيجة اللي أنا عايزها.